بنبدأ مع أول مشهد كده بنشوف المدينة اللي احنا فيها متدمرة على الآخر، وبنشوف بقى ضباط ميتين في كل حتة ودبابات بقى وهليكوبترات بقى شرطة بتجري ورا زعيم عصابة معين كده، وهو كيوسكي طالب الثانوية اللي سنه يا دوب يعني 17 سنة بس نينجا ومفيش حد قادر عليه، وده لأنه من جماعات الأسطر، ورغم عدد الجنود اللي بتجري وراه دول بس مفيش أي حد قادر يلحقه. بالعكس ده كان بيقدر بسحره يوقع كل الطيارات اللي بتلحقه، وكمان يحرق كل الدبابات اللي قدامه. ودي بقى نبذة صغيرة خالص لزعيم حكايتنا اللي يقدر يعمله، لسه بقى اللي هيعمله بعدين. بنروح دلوقتي لسجن معين كده اسمه الديدلوك، بنشوف فيه زعيمنا التاني اللي اسمه هيو اللي عمال يطحن من كل السجناء وما كانش قادر يعمل لهم حاجة، وتحسه كده عيل فرفور ومش بتاع سجون، بس بعدين هتعرف انه يقدر يعمل حاجات كتير قوي. عامة بنعرف بعدها من الضابط اللي في القسم ان كيوسكا هيشرف في السجن النهاردة، فلازم بقى يستقبلوه احسن استقبال لانه مش اي مجرم، ده اكبر رئيس عصابة في البلد وعنده بس 17 سنة. بعد شوية بقى بيشرف صاحبنا وبيستقبله الضابط بنفسه وبيقول له اهلا بالباشا، فرد عليه زعيمنا بكل هدوء امشي يلا من هنا. فواحد بقى من الضباط اللي واقفين اداله قلم على وشه، وبعدها قال له ان البلطجة والشبحانة اللي هو فيها دي ما تنفعش في السجن هنا، هو مش في الشارع. ساعتها بقى زعيمنا التاني هيو اتدخل واتكلم مع الضباط وقال لهم ما بالراحة عليه شوية، ده حتة عيل لسه صغير، ودفاعه عنه ده خلى كيوسكي بقى يعجب بيه جدا وسأله عن اسمه، فهيو عرفه بنفسه، والاتنين شكلهم كده هيبقوا اصحاب في السجن. فالضباط بقى قرروا ياخدوهم هما الاتنين للسجن الانفرادي علشان يبقوا اصحاب قوي. وفي السجن الانفرادي بنعرف بقى ان كيوسكي من ضمن عصابات الاسطر، والغريب بقى ان معظم عصابات الاسطر دول كلهم اطفال ما يعدوش ال 18 سنة، وكيوسكي ده بقى زعيم منظمة من اخطر منظمات الاسطر. فهيو بقى لما عرف بانه زعيم عصابة كبيرة قال له بقول لك ايه، انا اصلا بكره الاسطر بس ما عنديش اي مشكلة يعني ان انضم معاك لما نخرج من هنا يعني. ساعتها كيوسكي ضحك كده ورحب بالفكرة جدا، وبعد يوم كامل في السجن الانفرادي كيوسكي وهيو بقى نزلوا منه علشان يفطروا. وفي الفطار بيلاحظ كيوسكي ان الطباخ بيحط له حاجة في الاكل، وكيوسكي ساعتها اتعامل بقى ولا كأنه شاف اي حاجة، لكن بعد كده لما قعد مع هيو ادى الطبق اللي كان محطوط فيه الحاجة دي ليه. بس عامة يعني هيو بلع الاكل خلاص. وبعد الفطار اتحدى واحد من السجناء في عركة، وبيعرف كيوسكي من السجناء ان الواد هيو ده اصلا فرفور وبياخد على قفاه في اي عركه. وفي وسط العركه دي بقى هيو ما حسش بنفسه ووقع على طول من طوله وحس كانه متخدر، فبص لكيوسكي كده علشان يلحقه، لكن وقتها كيوسكي ضحك وفهمه ان هو اللي حط حاجه كده في اكله علشان يغمى عليه. فهيو بص له كده تاني بعصبيه وشتمه، بعدها اغمى عليه. وبعد فتره لما فاق ما كانش عارف هو فين، لكنه شاف كيوسكي قدامه، فعرفه بقى كيوسكي ان هما دلوقتي في المستشفى، وهو قصد يعمل كده فيه لان في حاجه تلزمه هنا لازم ياخدها، وعايزه بقى يكون معاه في العملية دي. ولما مشوا هما الاتنين في المستشفى دي دخلوا كده في مكان غريب جدا، وهيو بقى كان مستغرب منه قوي لأنه عمره ما شافه، وكل بقى ما كيوسكي يشوف ظابط قدامه يقوم يضربه على طول، سواء بقى كان بسلاح أو من غير. كيوسكي على طول بيديله علقة لحد ما وصل لمكان كده أغرب من اللي قبله، وبنشوف فيه سجن معزول تماما مصنوع من الإزاز. ولما كيوسكي بيحاول يكسر الإزاز ده بنتصدم بقى كلنا علشان اللي خرجت منه دي طفلة صغيرة، وده طبعا صدم هيو جدا، وعرف ان في اسرار في السجن ده مفيش حد يعرفها. وبنعرف دلوقتي ان كيوسكي هو اللي سلم نفسه للشرطه اساسا، وده علشان يحرر الطفله الصغيره دي اللي بالمناسبه هي واحده من افراد عصابته. في اللحظه دي بقى دخل مدير السجن للمكان وهدد كيوسكي بقى ان موته هيكون على ايده الليله، وده لانه صنع وحش كده عملاق يقدر يقتله في ثواني. في الوقت ده بقى هيو دافع عن كيوسكي بقى وقال لمدير السجن انه هيفضح السجن ده لجمعيات حقوق الانسان علشان هم بيسجنوا طفله كده ما عدتش ال10 سنين لحد بقى ما توصل الشكوى للأمم المتحدة. في الأثناء دي بقى المدير ضحك كده وقال له إن عصابات الأسبر دول ما لهمش حقوق في الجمعيات دي وأصلا مش معترفين بيهم، فيعملوا فيهم بقى اللي هم عايزينه لأنهم زبالة. وبعدها بنشوف الوحش اللي مدير السجن ده صنعه، وبنشوفه وحش عملاق جدا جدا، لكن رغم ضخامته دي ما هزش كيوسكي أبدا. وبعدها بكل شجاعة استعمل سحر وفضل يهجم عليه بيه، لكن للأسف ولا ضربة حوقت فيه خالص. ورغم كده برضه كيوسكي ما خافش منه، ده كمان راح
الطفلة دي بكل هدوء كده وقال لها ما تخافيش، هخلص عن الناس العرة دي واجيلك على طول. وهو بيكلمها كده اتصدم ان في سلك متركب في دراعها، والسلك ده غرضه انه يحجم قوتها وما تعرفش تستخدمها. والحركة دي بقى عصبت كيوسكي جدا جدا، فبالتالي بقى قرر يستخدم كل قوته السحرية في ضربة واحدة، وبالفعل خلى كل القوة السحرية تتكون في جسمه. والقوة اللي كانت باينة في جسمه دي خلت مدير السجن وهيو يتصدموا جدا. المهم بعد تجميع القوة دي كيوسكي فجر السجن كله بيها، واصبح السجن ده رماد وما بقاش ليه وجود، وكل المساجين بقوا احرار خلاص. عامة بقى ساعتها كيوسكي طلب من هيو انه ينضم معاه للعصابة بتاعته ويبقى قد كلمته اللي قالها له يعني في السجن الانفرادي. فهيو بقى وافق جدا، وفي اللحظة دي بقى كيوسكي وقف قدام عازل كده ازاز وفضل يكسر فيه، ولما كسروا افراد بقى عصابته بانت قدامنا. اتاريهم كانوا مستنيينه بره السجن وبيكونوا موجودين في سفينة كده علشان يستقبلوه لما يخرج. ولما هيو بقى جه يركب معاهم سأل البنت الصغيرة اسمها ايه، فبنعرف بقى ان اسمها لوجي. وبعد ما عرف اسمها ركبوا بقى كلهم السفينة، وما نعرفش بقى هيروحوا على فين. بس اللي نعرفه دلوقتي ان هيو بقى فرد من افراد العصابة دي. بعدها بنشوفه واقف لوحده كده في حتة ضلمة وبيكلم واحد، وبنتصدم بقى دلوقتي مين الواحد ده، لان الشخص ده طلع من المخابرات، بل رئيس المخابرات الامريكية كمان. واصلا هيو ده ما طلعش غلبان ولا حاجة، ده طلع محقق، ودلوقتي بقى اخترق جهاز عصابة الأستر اللي هو فيها. واللي بنعرف ان اسم العصابة دي بندورة، يعني اللي ما عرفوش يعملوه شرطة البلد عرف يعملوا الولد ده. وبعد 10 أيام يا زعيم من ركوب السفينة، شكل العصابة كده اتعودت على هيو خلاص، بس بالإجبار يعني لأن كيوسكي هو اللي فرضه عليهم. وبنعرف بقى من قعدتهم مع بعض إن هيو عنده قدرة خاصة كيوسكي معجب بها جدا، وهي إنه يقدر يمنع أي سحر يجي ناحيته. يعني لو حد من الإستر حب يستخدم سحره عليه ويهاجمه بيه مش هيعرف نهائي. وبنعرف كمان بقى إن قدرة لوجي هي قراءة الأفكار والمستقبل، ولما جربت تقرأ أفكار هيو ما عرفتش خالص. والقدرة دي أفراد العصابة كانت مستغربة جدا لانهم عمرهم ما شافوا حاجه زيها، وبيكونوا يعني مش معجبين بيها، لان يعني ما هو لو في معركه صاحب القدره دي مش هيعرف يهاجم بيها. المهم بعد المحادثه اللطيفه دي هيو بقى حب يتعرف باكبر واحد في العصابه واللي اسمه بيكون ماجي، وفعلا بيمشي معاه لحد اخر الطرقه. وفي الاثناء دي بقى لقى اطفال كتير جدا بيلعبوا حواليه، فاستغرب كده وبص لماجي كانه بيقول له مين الاطفال دول. فماجي بقى قال له ان الاطفال دول في الاصل كانوا ولاد استر، بس اهاليهم ماتوا يعني، فاكيد مش هيستغنوا عنهم. وبعد بقى ما خلصوا كلامهم ماجي راح لزعيمه كيوسكي علشان يقول له انه مش مرتاح للي اسمه هيو ده، وشاكك كده ان ممكن يكون وراه حاجه. فكيوسكي قال له ما تقلقش، ده انا اللي جايبه بنفسي، وكل حاجه برضه هتبان قدام. وبعد المحادثه اللطيفه دي بقى بنشوف هيو خبى نفسه في مكان كده علشان يكلم رئيسه، وعرفه ساعتها انه حاسس انه مش في وسط عصابه ولا حاجه، دول شويه عيال. في اللحظه دي بقى رئيسه عرفه ان اكيد دي خطه منهم علشان بس يطمن لهم، لكن في الحقيقه العصابه دي اخطر عصابه إجرامية مسجلة في العالم السفلي، يعني ما ينفعش يستهان بيها. وأمروا بقى يكمل مراقبة تحركاتهم الكاملة علشان يقعوا تحت إيديهم. فهيو قال له حاضر، وبعدها قفل المكالمة. وفي الأثناء دي بقى السفينة كانت وصلت خلاص لمملكة أوروبية كده علشان عمليتهم اللي جاية. ولما وقفوا بقى في مكان معين بقى بنلاقيهم خرجوا أسلحة بالهبل علشان يبيعوها، وكمان كاتبين اسم عصابة بندورة في كل سلاح فيهم، وكمان في ازاز التفاح اللي ناويين يبيعوها. وده خلى هيو يتجنن جدا، لأن مفيش تجار سلاح بيعملوا كده، طبعا بعيدا عن اسكوبار يعني، ده كانهم يعني بيطلعوا لسانهم للحكومه. وكمان كانوا ناويين يبيعوا لعصابه معينه كده لوحه فنيه كانوا سارقينها من متحف اللوفر. في العموم يا زعيم بعد ما هيو عرف باللي ناويين يعملوه في البلد دي سكت خالص وما اتكلمش علشان يشوف اخرهم ايه. وفي وسط ما هو كان بيفكر كده لقى ماجي طرف السما زي الخفاش، وبنعرف بقى ان هي دي قدرته السحريه. في العموم بعدها راح لواحد كده وهجم عليه من شباك شقته، فالراجل هو كمان هجم عليه بسحره. وبعد مده كده كيوسكي قلق، وده لان ماجي يعني اتاخر عليهم، فامر بقى كيوسكي بقيه العصابه انهم ينتشروا في المدينه علشان يتخلصوا من كل اعدائهم. وبالفعل كل واحد انتشر واستعمل كل واحد فيهم قدرته السحريه والهجوميه. بس اللي اثار الجدل بقى هي قدره واحد منهم واسمه وطوره، اللي يقدر بقدرته دي انه يحجب الصوت خالص في كل المدينه ويسمع بس صوت الناس اللي عايز يسمعهم، ويخلي بقى الباقي يسمعوا اصوات مزعجه تانية، بحيث يعني يقدر يعرف اعدائهم فين بالظبط. وفعلا بيعمل كده بقى وبيلاقي العصابه، وبعدها بينزلوا طحن في كل واحد فيهم. وكل ده بيحصل وهيو كان قاعد بيتفرج مش بيعمل حاجة.
بالليل بقى الزعيم بنشوف يو ماسك بندقية علشان يستهدف هدف معين كده، وفي نفس الوقت كيوسكي كان قاعد مع رئيس العصابة اللي المفروض يعقد معاه صفقة الأسلحة واللوحة المسروقة، وطبعا لحد دلوقتي وكل حاجة تمام. بس بنتصدم هنا إن كيوسكي قبل ما يقعد معاه طلب من هيو إن يقتل رئيس العصابة ده، ورغم إن هيو ما كانش موافق إلا إنه أجبر إنه يوافق لأنه شك بقى إنه اختبار من كيوسكي على وفائه للمنظمة. وبنعرف إن قبل ما يوافق على العملية دي عمل بحث كامل عن كيوسكي ده علشان يعرف دماغه اكتر واكتر. فعرف بقى من البحث ده ان كيوسكي اصلا مش طفل ولا حاجه، ده سنه كبير جدا واتولد في القرن ال30 كمان، وكان رائد كمان في الجيش. بس كيوسكي بقى هو اللي قدر يحافظ على منظر شبابه ده. عامه هيو دلوقتي لسه مستني الوقت المناسب علشان يضرب الهدف، بس قبل ما يعمل اي حاجه اتصدم بقى ان رجاله رئيس العصابه ده هم اللي بدأوا الهجوم الاول وقدروا انهم يقتلوا كيوسكي. ومنظره وهو بيتضرب بالسلاح خلى هيو بقى يتوتر جدا، لكن ما كانش عنده خيار غير انه يضرب الهدف بقى وخلاص. وبالفعل ضغط على الزناد علشان يقتله. لكن ساعتها حصلت حاجه غريبه جدا، وهي انه بان قدامه نسخ كتير جدا من كيوسكي، ورئيس العصابه اختفى من المكان. وكل ده بقى وهيو مش فاهم حاجه ولا احنا فاهمين اصلا، بس بنفهم دلوقتي لما بنشوف كيوسكي قدامه، وبنعرف ان ده فعلا كان اختبار لهيو وهو نجح فيه. فبالتالي كيوسكي بقى اداله سلسله كده تابعه للعصابه كمكافاه على وفائه. اما بقى رئيس العصابه فهو كان موجود فعلا، لكنه استعمل سحره في انه يختفي ويخفي رجالته معاه بعد يعني ما يقتلوا كيوسكي. بس هم ما يعرفوش بقى ان كيوسكي مش عيل صغير وكان متوقع ان ده يحصل، فاستعمل بقى سحره في التناسخ وعمل من نفسه كذا نسخه. في المجمل بقى خلى النسخه اللي تتكلم قدام الرئيس دي ما تبقاش النسخه الاصليه. المهم بعد اللي حصل ده كله بقى كيوسكي كان متعصب جدا من الرئيس، فجمع بقى كل قوه سحره لتاني مره علشان يضرب الرئيس ده الضربه القاضيه. ده طبعا بعد ما حدد مكانه فين بالظبط، اللي بالمناسبه بيكون في شقه فاضيه كده ومستخبي فيها. على كل حال بقى كيوسكي لما جمع كل قوته السحريه ضرب المدينه كلها بلا استثناء، وكل المدينه حرفيا اتحرقت والناس اللي فيها ماتت، مش بس يعني رئيس العصابه. وعلى طول بقى الخبر ده انتشر في كل الاخبار، وكل القنوات الاخباريه كانت بتتكلم عن الموضوع ده. وكده مهمتهم اللي كانوا رايحين ليها في المدينه دي خلصت، ومهمتهم اللي جايه هتكون في مملكه كده تانية اللي بنشوف فيها مراسم احتفال معينه كده عاملاها الاميره صوفي. والاحتفال ده بمناسبه الجمعيات الخيريه اللي صوفي على طول بتعملها، اللي بالمناسبه نسبه كبيره منها بتروح لعصابه الأسطر، وده لانها مقتنعه انهم مجرد اطفال بقدرات خاصه مش وحوش ولا عصابات زي ما الحكومات بتقول. المهم بنشوف 2 ضباط كده من اليابان حاضرين الاحتفال ده علشان يمثلوا بلدهم، وهم مينا بقى وسكاكي. بعدها بشويه بنلاحظ ان كيوسكي هو كمان موجود في الاحتفال ده، وده بقى صدم الضباط اليابانيين جدا لانهم طبعا عارفين خطورته وعارفين كمان انه زعيم اكبر عصابه. ولما سكاكي بقى زعله وساله هو بيعمل ايه هنا، كيوسكي رد عليه بكل برود وقال له جاي اتفرج في حاجه، اصل ممكن يعني حد من الموجودين هنا يبقى عدو في يوم وليله، فانا بحب اتفرج بقى على اعداء المستقبليين. وبعد لحظات كده قال له انا خلاص اتفرجت همشي انا بقى. وفي اللحظه دي سكاكي اتعصب عليه ومسكه من بدلته، واللي عمله ده بقى خلى كل اللي في الحفله يبصوا عليه. فاضطر سكاكي بقى انه يلم الموضوع ويسيبه يمشي، لكن قبل ما كيوسكي يمشي حب يعلم كده على كل الموجودين بانه كتب اسم عصابته بخط كبير جدا في الحيطه. فبالتالي بقى الكل عرف ان عصابه بندوره كانت هنا وهم مش واخدين بالهم. والخبر ده وصل بقى لرئيس الوزراء اللي طبعا كان متضايق جدا ان ده حصل، ومتضايق من حراس اللي كانوا نايمين على ودانهم وسمحوا للناس دي تدخل. عامه بعد شويه سكاكي بقى ومينا طلبوا مقابلته علشان يعرفوه بنفسهم يعني انهم محققين في الاساس، ويعرفوا كمان عصابه بندوره كويس جدا لانهم من بلدهم اليابان، فممكن يعني يساعدوهم في انهم يلاقوهم بمعلوماتهم. في الاول الوزير كان قلقان منهم مش موافق لانه برضه مش مطمن لهم، ما يمكن يعني هم معاهم. بس ساعتها بقى سكاكي طلع له فلاشه كده، والفلاشه دي يا زعيم سكاكي الخبيث كان ناشيلها من كيوسكي لما مسك بدلته في الحفله. عامه بقى بنعرف من الاخبار برضه دلوقتي ان في مصيبه سودا حصلت، وهي ان الاميره صوفي اتخطفت، واللي خطفها بقى هم كيوسكي وعصابته. وكاتبين بقى في رسالتهم ان الاميره بامان وقريب قوي هيطلبوا من المملكه مطالبهم. والخبر ده خلى رئيس الوزراء يوافق على طول ان مينا وسكاكي يتعاونوا معاهم، يمكن يفيدوهم باي حاجه. وبنشوف دلوقتي الاميره صوفي بتفوق من المنوم اللي كان كيوسكي بقى حطهولها علشان تتفاجئ بقى ساعتها انها مخطوفه. فكيوسكي طمنها وقال لها ما تقلقيش، انت هنا في امان اكتر بكتير، احنا مش عايزين يعني مشاكل، خدي بس راحتك في الجناح ده كانه بيتك. في اللحظه دي عرفت صوفي ان اللي قدامها دول عصابه الأسطر، فعرفتهم بقى انها شايفه ان جمعيات الأسطر اصلا مش عصابات ولا حاجه، واقترحت بقى على كيوسكي انه يقبل التعاون معاها في المصالح، وده بس علشان تطمنهم انها مش ضدهم زي كل الحكومات. لكن كيوسكي بقى ما ردش على الكلام ده ومشي بقى هو وكل اللي معاه. في نفس الوقت سكاكي ومينا عرفوا بقى من الفلاشه معلومه خطيره جدا، وهي ان
لان في اخباريه جت لعصابه كيوسكي بان الاميره هيتم اغتيالها من عصابه تانية كده. ففهموا بقى من الكلام ده ايه بقى؟ ان كيوسكي وعصابته خطفوها علشان يحموها من العصابه التانية اللي كانت ناويه يعني تقتل الاميره اصلا. ده خلى مينا وسكاكي يستغربوا جدا، ما هو يعني ايه عصابه تحمي الاميره من عصابه تانية وايه هدفهم يعني؟ مش هيعرفوا بقى اي اجابه على السؤال ده غير لما يشوفوا اللي في الفلاشه كلها، اللي للاسف يا زعيم مش هيقدروا يعرفوا اي معلومه زياده منها غير لما يقبلوا التحدي اللي في الفلاشه. وهي لعبه كده شبه لعبه ماريو، لازم تتجاوز كل المراحل اللي فيها وتكسبها علشان تعرف كل المعلومات السريه اللي في الفلاشه. بس للاسف مفيش فرصه في انك تخسر مره، يعني لو اتجاوزت كل المراحل وفي اخر مرحله خسرت هتعيد من الاول. وما شاء الله عليه سكاكي كل شويه يخسر. في نفس الوقت ده يا زعيم بنشوف الاميره بتطلب من لوجي تقعد معاها، ولما قعدت معاها عرفتها بنفسها وحاولت تطمنها. بعدها راحت لكيوسكي علشان تستأذنه يعني تخرج معاها، لكن في اللحظه دي هيو قال لها انها ما تنفعش تخرج، بس طبعا يعني ما قالش السبب لان ده سر ومش عايز يخوفها. لكن كيوسكي راح للوجي بقى علشان يشوف اذا كانت حابه فعلا تخرج ولا لا. ولما لوجي قالت له انها حابه تلعب في الشارع عادي، كيوسكي وافق على طول انهم يخرجوا، بس الاول هيعمل خدعه كده. والخدعه دي يا زعيم انه ينسخ نسخ كتير جدا من الاميره دي ويخلي كل النسخ دي تمشي في الشارع، وده هيحصل بقى بالتنويم المغناطيسي بحيث العصابه اللي عايزه تقتلها ما تبقاش عارفه انهي واحده بالظبط الاميره وتتلخبط يعني وكده. وبالفعل عملوا كده والناس كلها كانت مستغربه كل ما تشوف الاميره في كل حته. في نفس الوقت يا زعيم كيوسكي كان بيخطط انه يعرف مين العصابه دي بالظبط اللي عايزه تقتلها، فخلى بقى افراد عصابته يتكلموا بصوت عالي في الشارع ويقولوا على مكان مزيف الاميره قاعده فيه، فبالتالي العصابه تسبحهم ويروحوا المكان ده علشان يقتلوها. وبالفعل الخطه نجحت وواحد من العصابه سمعهم، فافراد العصابه كلها راحوا لنفس المكان ده، بس ما شافوش الاميره، شافوا كيوسكي اللي اداهم علقه محترمه لدرجه انه ما بقوش يعني عارفين يتحركوا. على الجانب التاني مينا وسكاكي عرفوا اخيرا يكسبوا اللعبه، ولما حطوا الفلاشه التاني بقى علشان يعرفوا المعلومات التانيه لقوا الكلام المكتوب بقى ملوش علاقه اصلا، لان كل الكلام عباره عن معلومات عامه عن ميزانيه الدوله اللي هم فيها. ودي حاجه غريبه جدا، يعني ايه دخل المعلومات دي بقصه اغتيال الاميره؟ عامه بقى الوزير لما شاف المعلومات دي خاصه بالدوله قال لهم ما ينفعش يشوفوا حاجه منها لان دي اسرار الدوله وكده. على الجانب التاني يا زعيم بنشوف الاميره مع لوجي وهم بيدخلوا مع بعض كده دار ايتام، وبنعرف هنا ان لوجي كانت في دار الايتام ده وشافت الاميره مره قبل كده وكانت طيبه معاها، وهي اصلا يا زعيم اللي طلبت من كيوسكي انه ينقذها من اللي كانوا عايزين يقتلوها. ما هي قدرتها زي ما قلنا قبل كده هي معرفه المستقبل، ودي قدره يعني مش هجوميه ولا حاجه. وفي الاثناء دي يا زعيم بنشوف الحكومه عرفت مكانها، ووزير الدفاع بالذات نفسه مع ضباط كتير كانوا رايحين يطمنوا عليها. لكن بعدها بقى بنتصدم ان ضابط منهم طلع مسدسه علشان يضرب الاميره، واللي دافع عنها بقى هو تور اللي الضربه جت فيه هو. وبنفهم هنا بقى ان حكومه الدوله هي العصابه الحقيقيه اللي كانت عايزه تقتل الاميره. ليه بقى؟ لان الاميره كانت بتخصص مبلغ كبير جدا للاسطر اللي في الاساس اعداء كل الحكومات، فبيقول لها بقى دلوقتي الضابط انت اللي عملت كده واضطريتينا بقى نعمل معاكي كده، ما بدل بقى ما الفلوس دي كانت تروح للجرابيع دول ما كنت تديها للحكومه، الدوله محتاجه فلوس. في اللحظه دي كان عايز يصوب مسدسه على الاميره تاني، بس لوجي ساعتها استعملت سحرها علشان توقف الكل عن الحركه، والكل كان مستغرب من سحرها القوي ده. بس كيوسكي بقى ساعتها وقفها بسرعه وقال لها مش لازم تستعملي قوتك دلوقتي وترهقي نفسك. بعدها هو استعمل سحره بقى علشان ياخد كل المسدسات اللي مع الوزير والضباط واكتفى على قد كده، ما قتلش يعني حد علشان ما يصيرش يعني الجدل. وعلى طول الوزير وكل الضباط خافوا وجريوا. وفي الاثناء دي بقى الاميره شكرت كيوسكي جدا وطلبت منه ياخد باله من لوجي كويس جدا جدا لانها يعني عزيزه عليها. في نفس التوقيت بقى مينا كان بيحاول يتكلم معاه، طبعا مستغرب لان كل اللي كان عارفه عن العصابه دي انها بتاعت جرايم مش بتحمي الناس. بس كيوسكي ما حاولش يفهمه حاجه اصلا يعني ولا يقول له هو عمل كده ليه، هو اكتفى بانه يختفي وبس. بعدها الكل راح للسفينه بتاعتهم تاني، وبنشوف ساعتها يو بيكلم المدير بتاعه في حته كلها ضلمه كده بحيث ما فيش حد يشوفه ولا يسمعه. وقتها بنعرف بقى من المدير ده ان مهمه يو اساسا هي مش مراقبه عصابه بندوره، مهمته الاساسيه هي دخول القاعده المركزيه اللي بتكون موجوده في السفينه ويسرق كمان الجهاز اللي جواها. بعدها بقى لما يحصل ده هيشوفوا بقى يعملوا ايه. ولسه هو لحد دلوقتي مش عارف يدخل المكان ده لانه لسه مش من الاعضاء الاساسيين في العصابه، او بمعنى اصح هم لسه مش واثقين فيه. بس برضه حاول يتسحب كده بالليل علشان يدخل المكان ده، لكن للاسف شاف هناك بقى واتوري اللي لما شافه قرب الاوضه دي شك فيه جدا وساله انت بتعمل ايه هنا؟ مش مسموح ليك انك تعدي من المكان ده اصلا. في نفس الوقت يا زعيم بيرن جرس الانذار في السفينه لان للاسف في دخلاء عايزين يسرقوها، فهم الاتنين بقى راحوا مع بعض علشان يشوفوا ايه اللي بيحصل. فبنعرف بقى اللي بيحصل دلوقتي لما بنشوف مينا وسكاكي، وبنفهم ان الحكومه عايزه تسرق السفينه دي، وكمان خصصوا فرقه بنات من الاسطر علشان يساعدوهم بقدراتهم الخاصه.
خاصة. وساعتها بقى كيوسكي بيقابل الزعيمة بتاعتهم وبتحصل بقى بينهم عركة، والاتنين بيستعملوا سحرهم بأقصى قوتهم. واضح بقى ان الزعيمة دي زعيمة يعني، لان كيوسكي اصلا مش قادر على سحرها ولا قادر يضربها وكان في وضع الدفاع بس. اما هيو بقى فقابل وهو ماشي في السفينة واحدة برضه منهم، واللي حاولت تستعمل قدرتها السحرية عليه لكنها يعني ما عرفتش، لان زي ما احنا عارفين ان قدرة هيو هي انه ما يخليش حد يقدر يستعمل قدرته عليه، فبالتالي عرف يمسك البنت دي ويكتف ايديها. بس لحقتها زميلتها بقى وضربته بالمسدس، اللي ما كانش اصلا مسدس عادي، ده لفه وربطه في مكانه علشان ما يقدرش يتحرك. كل ده بقى والعركة لسه شغالة مع كيوسكي والزعيمة، وحرفيا الاتنين طاحنين بعض. بنعرف دلوقتي من البنات اللي رابطين هيو هم ليه هنا اصلا. وجودهم بقى الاساسي سببه انهم يخترقوا نظام السفينة علشان تبقى ملكهم، فبالتالي هم هيقدروا يتحكموا فيها وممكن يعرفوا اسرار عصابة بندورة كمان. والبنات فعلا بينجحوا يخترقوا السفينة، والكلام ده عصب كيوسكي جدا جدا، وفهم ساعتها ليه الزعيمة كانت عايزة تعاركوا بره السفينة، وده علشان البنات التانية تقدر تخترق نظام السفينة براحتهم من غير حتى ما كيوسكي يتدخل. عامة بعد ما العصابة اخترقت بالفعل نظام السفينة، الزعيمة مشيت بسرعة من المكان. ساعتها بقى هيو شافه وراح وراه على طول علشان يشوفوا هيعملوا ايه، وبالفعل دخلوا السفينة من تاني. واول حاجة عملها كيوسكي انه راح سجن السفينة علشان يحرر كل اللي كانوا في السفينة وقت وصوله العصابة التانية. وساعتها بقى بيشوفوا واتوري محبوس، وعلى طول خبر وصولهم للسفينة اتعرف في وسط عصابة البنات اللي راحوا بقى لحد عندهم علشان يضربوهم. وفي الاثناء دي كيوسكي بقى وهيو اتفرقوا علشان كل واحد يضرب شوية. وساعتها بقى هيو بيتعارك مع واحدة كده، وهي برضه بتفضل تستعمل سحرها وتضرب فيه. واول ما قربت بقى من هيو ساعتها استعمل على طول سحره، فساعتها البنت بقى ما بقتش عارفة تستعمل قوتها، ولسه كان هيمشي من مكانه قام سكاكي بقى وقفه وهدده بالمسدس. فهيو بقى راح له ورمى بقى مسدسه بسرعة رهيبة، لدرجة ان سكاكي استغرب هو عمل كده ازاي، ما هو ما يعرفش يا زعيم انه من ضمن المخابرات اصلا. عامة بقى في اللحظة دي كيوسكي اخد هيو من ايده وطار بيه، وقال له ساعتها بقى ايه الشطارة دي، ده انت ممكن تغلبنا على كده. بعدها بنعرف بقى ان عصابة بندورة قدرت تتحكم في السفينة دي من تاني، بس الحكومة قررت بقى انها ما تسكتش ولا تقبل الهزيمة دي، فخلت بقى 3 من عصابة البنات يروحوا قرب السفينة علشان يدشملوها. وبالفعل بقى البنات على طول بدأوا في الهجوم علشان يموتوا كل اللي في عصابة بندورة بسفينتهم. بس كيوسكي اكيد مش هيتفرج عليهم يعني، وعلى طول بقى خرج من السفينة ولتالت مرة لحد دلوقتي قرر يستخدم كل قوة سحره علشان نضرب العصابة دي. وساعتها بقى اول ما استعمل سحره على ال3 بنات ما قدروش عليه والبنات وقعت. ده كمان قرر يستعمل سحره على السفينة بتاعته بحيث يعني يخليها تطير بدل ما هي في البحر كده وكل اللي رايح واللي جاي يهجم عليها. وفعلا السفينة طارت واختفت، وبكده يكون خطة الحكومة فشلت في انهم يوقعوهم للمرة المليون. ولما فشلوا بقى البنات في مهمتهم قعدوا يعيطوا زي العيال لمينا، ما هم فعلا عياله في الاعدادية يا زعيم. وكل الاسطر زي ما قلنا بيكونوا في السن ده اساسا ما عدا كيوسكي اللي عرفنا انه اتولد من القرن ال30، لكنه فضل محافظ على شبابه زي ما انتم شايفين قدامكم كده. في العموم بقى وصلوا بالسفينة لمدينة تانية خالص، وأول حتة بقى راحوها هي السوق، وخلوا بقى هيو هو الشيال اللي يشيل الشنط دي. بس بنلاحظ بقى إن كيوسكي مش معاهم. المهم لوجي كانت في قمة انبساطها في المكان ده، حتى سابت اللي كانت معاها وفضلت تجري هي لوحدها. فهيو بقى هو اللي قرر يلحقها علشان ما تتوهش، ولما مشي معاها بقى شبطت تروح الملاهي. بس للأسف بقى لما جت تدخل هي وهيو لقوا إن في بوابة كده مكتوب فيها ممنوع الأسطر، لكن هيو بقى طمنها إنه ممكن يعني يعديها من البوابة دي عادي بسلسلتها، وبالفعل عمل كده بقى. وساعتها كانت مبسوطه جدا. وجوه الملاهي بقى هيو تحسه ما كانش مرتاح كده وعمال يبص حواليه، وبنتاكد من كده بقى لما ساب لوجي لوحدها وقال لها انه هيروح بس الحمام. ولما راح الحمام بص وراه وبنعرف ايه اللي ما كانش مريحه، وهو يا زعيم ان مينا كان مراقب تحركاته. ولما سالوا بقى هيو هو عايز منه ايه صدمه مينا بقى برده، لانه قال له انه عايز يتكلم معاه شويه. بس الصدمه مش في دي، الصدمه في انه ناداه بالمحقق الامريكي، وده معناه بقى انه عارف حقيقته. بعدين راح معاه في حته فاضيه كده، وساعتها استهزأ بكلامه وقال انا محقق وجاسوس امريكي كمان، ما تبطلوا تأليف بقى. في الوقت ده بقى مينا كان اعصابه ثابته جدا وقال له انه متاكد انه محقق امريكي، وده لانه لما شافه بيتعارك في السفينه حركات ضرباته كلها كانت من الاسلوب الامريكي، وده بقى اللي خلاه يشك فيه. فلما بقى عمل ابحاث وسال عرف انه جاسوس. ساعتها بقى الست دي عرفت هيو ان كيوسكي اللي هو بيحبه ده ومعتبره صاحبه كان في الاساس خاين، لانه كان في حرب اليابان قتل زعيمه اللي كان في الاساس بيحميه وبيحمي كل الاسطر، وده بس لان الناس العاديه كانت معاديه للاسطر، والزعيم ده كان من الناس العاديه. فعلى حسب كلامها بقى غرض كيوسكي انه يقتل الناس العاديه كلها ويبقى بس الاسطر هم اللي عايشين في الكوكب ده. والكلام ده بقى طبعا صدم هيو، لكنه يعني مصدقهوش على طول كده، وقرر بس انه يشوف دليل على الكلام ده. في الاثناء دي بقى الضباط طلبوا التعاون معاه وهددوه بقى ان لو حصل وقال لكيوسكي على المقابله دي هيقولوا له بقى هم كمان انه في الاساس جاسوس. وما نعرفش بقى ايه رد هيو، هيتحالف مع الحكومه فعلا علشان تقبض على الاسطر
ولا هيكمل في اللي هو فيه ده. في نفس الوقت بقى لوجي كانت خلصت الاستعراض اللي كانت بتتفرج عليه، بس بعدها لقت الطفل كده بيعيط، ولما راحت له بقى وسالته وهو بيعيط ليه جاوبها بانه تاه في الملاهي يعني هنا ومش لاقي اهله. فلوجي بقى وقتها صعب عليها الطفل ده واستعملت سحرها في التخاطر علشان يعني تعرف فين اهله، وعرفت فعلا وودته ليهم. ولما شكرت الام بقى لوجي، ابنها عرفها ان لوجي دي مميزه جدا، فاهلها فهموا ان هي من الأستر وعندها كمان قدرات خاصه، فبسرعه بقى جريوا لانهم خايفين منها. وطبعا كل اللي في الملاهي شافوا وسمع كل الكلام ده، فالكل حرفيا كان خايف ومرعوب. الحراس مسكوا ايديها بقى علشان يخرجوها بره، لكن وقتها لوجي اتوترت جدا، فبالتالي سحرها طلع لوحده. ولما طلع يا زعيم الملاهي كلها اضاءتها بقت سودا حرفيا، وبقى في وحوش في الملاهي في كل حته. والكلام ده طبعا وصل لمينا وهيو وهما في مكانهم. ساعتها هيو بقى جري ليها علشان يطمنها، فحضنها بقى وفضل يطبطب عليها، والملاهي بقى على طول رجعت لطبيعتها تاني ومبقاش فيه وحوش. وبعد شويه رجع بيته عادي جدا، وقعد ساعتها مع واحده من فريق العصابه اسمها سياكا، اللي بتحكي له بقى ان كيوسكي ده ملاك، لان هو سبب وجودها هنا وسبب كمان انها ما ماتتش لحد دلوقتي، لان زي ما ايام الحرب الاهليه اللي هي عصرتها وهي صغيره يعني الجنود فجروا بيتها واهلها واخواتها كلهم ماتوا، وما تبقاش غير هي حرفيا لوحدها. واللي انقذها في الوقت ده هو كيوسكي، اللي قرر بقى يتبناها ويعيش معاها كانها بنته. وعلى سيره كيوسكي بقى اصلا عيد ميلاده النهارده، فالكل بقى وقتها احتفل بيه وكل واحد قدم هديه ليه. وفي وسط الاحتفال ده هيو بص كده على كيوسكي وساله في سره: هو انت مجرم وقاتل زي ما بيقولوا الحكومات، ولا انت منقذ زي ما بيقولوا الأستر؟ ولحد دلوقتي يا زعيم مش عارفين اجابه السؤال ده، يعني لسه ما نعرفش الجدع ده بوشين ولا ايه بالظبط. عامه بقى هيو دلوقتي بيعترف لنا اعتراف غريب جدا، وهو انه في الاساس نص أستر ونص انسان عادي، بس هو بقى لا بيحب ده ولا ده، لانه كان ضعيف يعني بالنسبه للأستر، وكان اقوى برضه من اي انسان عادي، فما كانش بقى لاقي نفسه في وسطهم. ولما كان في امريكا بقى وبيتخانق معايا استير في السجن هناك، كان دايما بيطحن منهم. في نفس الوقت ما كانش عاوز يعني يتعاون مع الناس العاديه. فلما خرج بقى من السجن هناك لقى بقى رئيس المخابرات في وشه وبيطلب منه بقى تجنيده باقصى سرعه. فهيو بقى وافق لسبب انه عايز يثبت نفسه قدام الاتنين، سواء بقى قدام الأستر او الناس العاديه. في المجمل بقى بنرجع للوقت الحالي وبنشوفه بيكلم الرئيس ده اللي بيبلغه حاليا ان خلاص وقت المهمه المفروض خلص، والمفروض يرجع يعني اليابان بالجهاز اللي المفروض يسرقه من السفينه اللي بيكون موجوده في غرفه التحكم بتاعتها. والخبر ده خلى هيو بقى يتلخبط جدا، لانه لاول مره يا زعيم يحس انه في وسط ناس بيحبوه من الأستر ومش نابذينه يعني، فمش عارف بقى يخون المخابرات ولا يخون كيوسكي والشله. عامه قال للرئيس حاضر وقفل السكه معاه، بس فضل يفكر مع نفسه كده وصمم بقى يعرف اذا كان كيوسكي كويس فعلا ولا مجرم زي ما الحكومه بتقول. فقعد بقى مع اصحابه علشان يسالهم، مش يسالهم يعني بشكل مباشر، بس على الاقل يعني يلمح لهم بشكوكه. فقال لهم انه سمع من السجن اللي كان فيه من الأستر ان كيوسكي ده ليه تاريخ يعني مش حلو. ساعتها بقى سياكا ووتوري اتوتروا جدا، لانهم يعني ما ينفعش يتكلموا عن تاريخ كيوسكي، فلو هو حابب يعرف حاجه عنه يبقى يساله بنفسه. بس طبعا هيو كان خايف يساله لحسن يشك فيه. في الوقت ده بقى لوجي راحت لهم لانها صحت من نومها، فكانت عايزه حد يعني يحكي لها حدوته صغيره كده علشان تعرف تنام. كالعاده يعني كيوسكي هو اللي كان بيحكي لها الحدوته دي، بس هو حاليا مش موجود، فهيو بقى هو اللي راح معاه وفضل يحكي لها كده في الحدوته لحد ما نعست خالص. ولما جه يمشي الفار بتاع لوجي عرفه ان الكتاب ده لازم يرجع للمكتبه تاني. فهيو اتفاجئ ان في مكتبه اصلا في السفينه دي، فراح بقى على طول هناك يمكن يعرف اجابه لاسئلته ويعرف اذا كان كيوسكي كويس ولا لا. بس واثناء ما هو بيبحث كده عن الاجابات سمع حد جنبه، ولما بص حواليه عرف انه كيوسكي اللي هنا، فاستخبى بسرعه علشان ما يشوفهوش. ولما كيوسكي حس انه لوحده فعلا على طول اتصل بواحد كده زميله في الجيش زمان وخلاه كمان يشوفه. وبنعرف ان زميله ده اساسا يعني ميت، لكن كيوسكي محتفظ بروحه جوه كتاب معين كده علشان يتفق معاه على خطط معينه. وبنتصدم دلوقتي ان خطتهم الجايه مع بعض هي انهم يقضوا على البشريه، يعني يتخلصوا خالص من الناس العاديه، بحيث اللي يفضل بس هم الناس الأستر وعصابتهم. ولما قالوا كده حسوا ان في حد مراقبهم، فبسرعه صاحب كيوسكي فضل يبص حواليه ويسأل مين هنا، لكنه ملقاش حد. بس كيوسكي للأسف لقى سلسلة وقع كده على الأرض، وطبعا هو عارف ان دي السلسلة اللي اداها لهيو. وبنروح بقى لهيو اللي بيجري من مكانه وهو مصدوم جدا، لانه خلاص عرف حقيقة كيوسكي وسمع اللي قاله بودانه. تاني يوم بقى كيوسكي زقه في حمام السباحة، بعدها رمى السلسلة في وشه وقال له ما تبقاش تضيع حاجتك تاني، وما تبقاش برضه تتصنت على كلام الكبار. وقتها هيو اتصدم جدا وقال بقى ما دام عرف ان يعني اتصنت عليه يبقى هواجهه بقى بحقيقته. فسأله اذا كان فعلا بيفكر يقتل كل الناس العادية،
وده علشان بس يرضي غروره. فجاوبه بقى كيوسكي بكل برود وقال له ولو اضطريت اقتلهم كلهم علشان احمل أسطر هعمل كده، بس يا ترى بقى انا لو عملت كده انت هتختار انهي جانب؟ هو سأله السؤال ده ومشي من قدامه وساب بقى هيو في حيرته دي. بس بعد شوية كده زعيم هيو اخد قراره خلاص، وبنعرف نتيجة قراره لما اتصل برئيسه وبلغه بكل المعلومات السرية اللي عصابة بندورة بتخطط لها، وعرفهم برضو ان في عملية هتتم النهاردة وبيحدد لهم المكان والزمان اللي هيكونوا فيه، بس اشترط عليهم لو شافوا طفل من الأسطر يسيبوه ما يقتلهوش. وبالفعل الرئيس وافق بشرطه، وخلاص المعلومات دي اتسربت كمان للمخابرات اليابانية ووصلت بقى لساكاكي ومينا اللي ما كانوش فاهمين تغيير موقف هيو ده في يوم وليلة، بس قالوا يعني ان الفرصة دي مش هتيجي كتير ولازم يستغلوها. في نفس الوقت زعيمة عصابة الأسطر اللي ضد بندورة كانت عايزة تشاركهم، لكن مينا ما وافقش بسبب الأمر اللي جاله بإن ممنوع أي طفل يتورط في الحوار ده. بالليل بقى وقت العملية كيوسكي راح للناس اللي المفروض يعمل معاهم صفقة، بس اتفاجئ انهم مش الناس دي ولا حاجة، دي طلعوا الحكومة، وكل العصابة كانت مصدومة حرفيا ان في حد سرب خطتهم، ما كانوش عارفين مين الخاين ده بالظبط. بس عامة بقى كيوسكي بكل هدوء قال لي ماجي يتصرف هو في الحوار ده، وهو حاليا هيرجع للسفينة علشان يحل حوار تاني كده. وبالفعل قدر يهرب من الضباط ومشي من المكان، لكن وقتها قابل زعيمة عصابة بابل اللي هي متحالفة مع الحكومة علشان بقى حاليا هي بتحاول توقفه وما تخلوش يروح السفينة، وعرفته بقى ساعتها انها حلمت بان السفينة دي هتغرق لو استمرت تحت حكم بندورة، فلازم السفينة دي ترجع للحكومة. في الوقت ده كيوسكي حط ايده على قلبه كده وكان بيتوجع، بس هو ملحقش يعرف ماله لان الزعيمة هجمت عليه بسحرها، وساعتها كيوسكي كان بيحاول يدافع عن نفسه بس مش قادر. لكن بعدها بقى جمع كل قوته بقى وفي ضربة واحدة ضرب الزعيمة بيها، فحاولت بقى الزعيمة تقاوم لكنها يعني ما قدرتش خالص لان سحر كيوسكي كان قوي جدا واقوى من سحرها، ومن كتر بقى ضربه ليها اغمى عليها، فشالها كيوسكي بقى وداها لحتة كده امان. في اللحظة دي كيوسكي بيحط ايده كده على قلبه تاني، وبنتصدم كلنا بقى ان كيوسكي مريض وممكن يموت في اي وقت بسكتة قلبية، يعني مش قدامه وقت كتير وخلاص هيفلسع، والكلام ده بيكون هو عرفه يعني من قريب، فلازم ينفذ مهامه الاخيرة بقى وما تحصلش فيها اي غلطة. على الجانب التاني بقى بنشوف هيو لسه في السفينة وبيكون حاليا بيجري علشان يلحق يروح لغرفة التحكم، ولما بيوصل بقى للغرفة كلم رئيسه تاني بقى علشان يعرفه انه خلاص وصل والجهاز اللي الحكومة عايزاه قدامه دلوقتي، فما فيش داعي بقى للتدخل العسكري وهو حاليا هيقدر ينفذ العملية لوحده. ولما قفل معاه بقى علشان ياخد الجهاز ده كيوسكي مس عليه باسمه الحقيقي وقال له ازيك يا محقق اندي. وقتها هيو اتخض جدا وما كانش عارف يرد عليه، بس سأله اذا كان هو عارف حقيقته من الاول ولا ايه، فصدمه بقى كيوسكي بيقول له انه هو كان ملاحظ لغته الانجليزية اللي كان بيتكلم بيها في وسط كلامه، وملاحظ برضه تصرفاته الغريبة في اخر فترة، فهو طلع عارف من مدة. بعدها بقى بصله بنظرة غضب كده وقال له استعد بقى لموتك لانك هتموت الليلة. عامة بنرجع بقى للماضي شوية علشان نعرف بالظبط مين كيوسكي ده. كيوسكي ده بقى في الأساس ما كانش عايش في اليابان أصلا، بس هو في الأصل ياباني. المهم راح اليابان مع راجل كده قرر يتبناه من البلد اللي كان عايش فيها، ولما وصل بقى اليابان قابل واحدة اسمها كيجي، ودي بقى يا زعيم اللي هتبقى أخته يعني بعد كده، لأن دي بتكون بنت الراجل اللي اتبناه. المهم بترحب كيجي بيه جدا وقالت له إنها مبسوطة أوي إنها هيكون ليها أخ يعني. بعدها بتاخده من إيده وبيروحوا مع بعض البيت، ولما راحوا بقى البيت كيوسكي حب يكتب رسالة كده لوالده اللي هو في الأساس متوفي يعني، لكنه حب يكتب له إنه خلاص وصل اليابان. وبنعرف منه بقى إن أبوه كان قاسي عليه جدا، وهو أصلا مش من الأسطر كمان، ده من الناس العادية، وكان كل ما بيشوفه بيستعمل قوته كان بيضربه، وده مش بسبب كره للأسطر، لأ ده كان بسبب إن أم كيوسكي ماتت بسبب قوتها دي وبسبب الاختبارات اللي كانت الدول بتعملها فيها، فهو بقى مش عايز نفس الموضوع يتكرر مع كيوسكي، فكان منعه يبين قوته. عامة وكيوسكي بيكتب رسالة كده كيجي دخلت عليه الأوضة وفضلت بقى ترخم عليه وتحاول يعني تشوف هو بيكتب ايه بالظبط، بس كيوسكي ما كانش عايزها تعرف أسراره فأخد الرسالة منها بالعافية. وقتها كيجي بقى استغربت جدا من قوته وهو بياخد الرسالة، وكانت بتقول في سرها ده أنا عمري ما شفت قوة كده في حياتي. في الأثناء دي بقى بنتفاجئ إن أبوه بالتبني جايب معاه كام ظابط كده ودخل عليهم، وبنتصدم بقى من الظباط إن أبوهم عايزهم ينضموا للجيش من دلوقتي، لأن في الوقت ده الأسطر بيحاولوا يثبتوا نفسهم قدام الناس العادية لأنهم حاليا في حالة حرب، واليابان لأول مرة سمحت للأسطر إنها تنضم للجيش عادي، مع إن طول عمرهم كانوا بيتعاملوا معاهم يعني كمنبوذين في المجتمع أو بمعنى أصح وحوش.
فكيجي وقتها رفضت انها تحط ايديها في ايد الناس العادية، ورفضت برضو ان اخوها الصغير ينضم، مع ان كيوسكي الغلبان ما قالش رأيه اصلا. ولما راح بقى كل واحد اوضته كانوا عمالين يفكروا ينضموا للجيش ولا يعملوا ايه. وكيوسكي طبعا كان خايف بانه يستعمل قوته دي اللي يعتبر عمره ما خرجها غير في الضرورة بس، والخوف ده بقى اللي تسبب فيه هو ابوه اللي كان دايما بيخوفه من قوته دي. عامة بقى تاني يوم كيجي بقى بتفاجئ كيوسكي انهم خلاص رايحين لقائد الجيش علشان ينضموا، وبالفعل هما الاتنين راحوا للقائد ده وعرفوه انهم خلاص موافقين ينضموا ليهم. المهم قائد الجيش بقى رحب بيهم جدا، اللي بالمناسبة هو من الناس العادية، وعلشان بس اليابان تحسن صورتها قدام الأسطر وتخليهم ينضموا للحرب عملت فيلم وثائقي كده بتستعرض فيه كل الجنود الأسطر اللي بالفعل انضموا ليهم. لكن لما جه دور كيجي في انهم يعني يستعرضوا مهاراتها جابوها وهي نايمة، وده ضايق كيجي جدا وحست انهم بيستهزئوا بيها. في العموم بعد الفيلم ده بقى كيوسكي راح لمحل ساعات كده علشان بس يلمع ساعة ابوه، ولما خرج بقى من محل بالغلط كده خبط في ظابط، وفضل بقى يزعق فيه بسبب انه مش اخد باله وهو ماشي، وبسبب برضه انه لابس لبس شبه لبس المهرجين، وده ما ينفعش خصوصا في وقت حساس زي ده. وقتها كيجي شافت الخناقه دي وفضلت بقى تزعل للظابط ده، وقالت له بقى كمان ان مش لازم يعني نلبس لبس عسكري كل يوم علشان نبين وفائنا لليابانيين، واليابان اصلا مش بتحترمنا، وانت اصلا شكلك مش محترم. الراجل بقى اخد الكلمه من هنا واخدها على كرامته بقى، بعدها مسكها من كتافها كده وكان عايز يضربها. قامت البت بقى ادت له شلوط بقى خلاه يحرم يتكلم معاها، ولما وقع بقى وقعته دي خبط ظابط بحريه كده فوقع معاه هو التاني، وساعتها الناس اتلمت كلها وفضلت تتفرج. واللي شاف بقى الناس وهي ملمومه كده ظباط الاسطر اللي كانوا معاهم في الفيلم، ولما شافوا بقى ظابط البحريه وهو واقع كانوا قربوا يعني يلطموا، لان ده ممكن يخليهم يدخلوا في مصيبه سودة. ما هو ظابط البحريه وقتها زعيم كان حاجه كبيره قوي في البلد، وبالفعل زعيم الحادثه دي انتشرت في البلد كلها، والدوله امرت بان ممنوع دخول الاسطر للجيش تاني، او على الاقل يعني مؤقتا. وساعتها كيجي بقى حست بالذنب جدا، لان دي كانت الفرصه الوحيده ليهم انهم يثبتوا نفسهم في المجتمع. فكيجي راحت للجنود بقى علشان تعتذر لهم على اللي عملته، وقتها الجنود قالوا لها ان اللي حصل ده مش ذنبها، هم الناس العاديه اللي بتتلكك في اي حاجه الاسطر بيعملوها علشان يعني يمنعوا وجودهم. تاني يوم بقى زعيم القائد بتاعهم اجتمع مع رئيس الدفاع ومع كبار الضباط علشان يطلب منهم فرصه تانية، ورغم الاهانه يعني اللي كان بيتعرض ليها من الضباط اللي قدامه، بس كان متملك اعصابه لاقصى درجه، وطلب منهم بقى تحدي عسكري كده بين جنود الاسطر وبين الجنود العاديه، وده طبعا لمصلحه البلد لانها في حرب يعني، فلو جنود الاسطر يعني كسبوا في التحدي ده يبقى يكملوا مع الجيش عادي، لكن لو الناس العاديه بقى هم اللي كسبوا خلاص بقى القرار يفضل زي ما هو. فالوزير وكبار الضباط وافقوا، فاجتمعوا جنود الاسطر بعدها مع بعض علشان يشوفوا مين اللي هيتحدى بالظبط من الجنود. والغريب بقى ان القائد اختار اصغر واحد وهو كيوسكي، لانه مقتنع انه جواه قوه جباره مفيش حد يقدر يغلبها. واللي حصل ده خلى كل الجنود يستغربوا منه جدا، لكنهم في نفس الوقت كانوا واثقين في نظره قائدهم لانها مش بتخيب. تاني يوم بقى ابتدت التدريبات، وكيوسكي كان ضايع خالص في الاول ومفيش تمرين واحد كان بينجح فيه. في اخر اليوم بقى راح ياخد حمام حلو علشان يرتاح شويه، واللي بتشوفه هي كيجي اللي قعدت معاه، ولما شافت الكدمات اللي في جسمه بسبب التدريبات اللي عملها اعتذرت له جدا وهي بتعيط، لانها شايفه ان كل اللي هو فيه ده بسببها. وقتها كيوسكي طمنها انه هيكسب بكره في المعركه، وطلب منها يعني ما تقلقش. تاني يوم بقى يا زعيم كل جنود الاسطر اتجمعوا علشان يبقوا عون لبعض ويشجعوا كيوسكي، وبتظهر بقى طيارة جيش الناس العادية قدامنا. ولما مشيت شوية كده كيجي وقفت جنبها، وساعتها هي بتتصدم ان اللي سايق الطيارة دي هو نفس الضابط اللي هي كانت ضربته قبل كده. وبعد شوية زعيم بنشوف كيوسكي مستني الهدف يظهر قدامه، وجنبه بقى بقية جنود الأسطر مستنين المعركة تبدأ. ولما ظهرت الطيارة قدام كيوسكي خاف جدا ففضل يجري منها، وللأسف يا زعيم كان بطيء جدا لأقصى درجة، حتى ضربات الجنود العادية كانت ممكن تصيبه، وبطئه ده بقى خلى جنود الأسطر تقلق وتحس إن المعركة ممكن تنتهي بدري. وفي وسط المعركة وكيوسكي كان خايف، فضل بقى يشجع نفسه ويفكر في الأسباب اللي ممكن تكون مخوفاه إنه يستعمل قوته، فافتكر على طول أبوه اللي كان طول ما هو عايش كان منعه ومخوفه من قوته دي. وافتكر بعدها كلام القائد لما قال له إنه جواه قوة رهيبة لكن مدفونة، ولازم يجي الوقت إنه يطلعها ويخرجها للعالم. وكلام القائد ده بقى خلاه يتشجع أكتر وأكتر. ففي الأثناء دي سرعة كيوسكي زادت الضعف لدرجة إن الضابط العادي اتصدم جدا من سرعته المفاجئة، بس حاول برضه يلحقه. لكن قبل ما يلحقه يعمل فيه أي حاجة كيوسكي سبقه وضرب عليه سلاح، وقدر ساعتها إنه يصيبه، وده معناه إن فريق الأسطر كسب.
وبكده يقدروا ينضموا للجيش من تاني. بس يا زعيم فرقة الأسطى ما لحقتش تفرح يعني، وده لأن جت إخبارية للجيش في إن في غواصة كده غريبة في البحر، والغواصة دي تابعة للولايات المتحدة الأمريكية. فالجنود بقى العادية والأسطر ساعتها اتحدوا مع بعض لمصلحة الدولة، ولما حاولوا بقى يكلموهم بهدوء يسألوهم هم مين وبيعملوا إيه هنا، اللي راكب السفينة مردش عليهم وضربهم بالرصاص. فبعدها اتجمعوا بعيد علشان يعرفوا يعملوا معاهم إيه، بس ما لحقوش يفكروا في أي حاجة لأن الغواصة نزلت البحر خلاص علشان تخفي نفسها. بعدها حصلت حاجة غريبة جدا، وهي إن دولافين من الأسطر كانت بتحاول تتكلم مع الجنود علشان تكشف أسرار الجنود الأمريكية دي. فبالتالي الجنود الأمريكية حاولت تضرب الدلافين دي بصواريخها، وبالفعل أصاب الدولفين يعني منهم وقتلته. لكن قبل ما تصيب الدلافين التانية كيوسكي نزل بقى المية علشان ينقذهم، وساعتها منع كل الرصاصات انها تيجي ناحية الدلافين دي، وعرف فعلا انه ينقذهم كلهم. فشكروه جدا بعدها، لكن قالوا له حاجة خطيرة جدا، وهي ان رغم انهم كانوا خلاص قربوا يموتوا، لكن موت الأسطر برضه أقرب، فلازم بقى ياخدوا بالهم من نفسهم. والكلام ده يا زعيم ما أثرش على كيوسكي قوي يعني، ده راح بعدها للقائد بتاعه علشان يحتفل معاه بالإنجاز اللي عمله، لأن رغم ان دي أول مرة يستعمل فيها قوته، لكن قدر يغلب الجنود العادية اللي بقى لهم سنين خبرة، وقدر برضه ينقذ الدلافين الأسطر. وبعد كذا سنة يا زعيم من الحرب بنشوف كيوسكي راح لقائد مكتبه وهو غضبان جدا، وده بسبب القنبلة النووية اللي أمريكا فجرتها في هيروشيما. بس رد القائد عليه كان رد بارد جدا، لأنه بيقولوا إنه بالفعل كان عارف إن ده هيحصل وما استغربش لما حصل فعلا، وعارف إن الحرب دي خسرانة، وحكومة اليابان اختارت الاختيار الصح، وهي الانسحاب والاستسلام. ساعتها كيوسكي اتعصب جدا وقال للقائد ان ما ينفعش اليابان تعمل كده، حتى لو ما فيش قوة كفاية انهم يهزموا امريكا، هو يقدر يحاربهم لوحده ويغلبهم. ساعتها قائده بقى وقفوا عن الكلام وماسك مسدسه ووجهه ناحيته. في اللحظة دي كيوسكي ما كانش فاهم حاجة، ولا فاهم حتى قائده موجه سلاحه ناحيته ليه. فقائده بقى اتكلم معاه بكل صراحة انه اساسا عمره ما احترم حقوق الاسطر، طول عمره يعني شايفهم وحوش ما تستاهلش العيشة بس من حق الناس العادية، وقال له انه مصيره واحد من الاتنين، يا اما يبقى جاسوس ويستغله لصالح امريكا، يا اما يبقى عدو للناس العادية، وهو بقى لا هيسمح بده ولا ده، ومش هيسمح بأمريكا تاخده لأن هو اللي مكتشفه، ولا هيسمح بأنه يبقى عدو للناس العادية لأن دمار البشرية ساعتها هتكون بإيده. وبعدها بقى ضربه بالرصاص، وكيوسكي ساعتها ما كانش قادر يدافع عن نفسه من الصدمة اللي هو فيها، وما اكتفاش بقى القائد بضربة واحدة بس في صدره، ده كمان ضربه بالرصاص في راسه، وافتكر ساعتها ان خلاص كيوسكي مات. لكن المفاجأة ان بعدها قام تاني بس بقوة جبارة، والقوة دي بقى أول مرة قائده يشوفوا بيها، وساعتها بقى هجم على قائده وفجر جسمه حرفيا لدرجة ان دمه بقى في كل حتة في كل مكان. وقتها كيوسكي قرر بقى انه ينتقم من كل الناس العادية لانهم كلهم خاينين وما بيصونوش العشرة. ودلوقتي يكون عرفنا العلامة اللي في اورتو دي سببها ايه، دي من اثر الرصاصة اللي كانت اتضربت فيه. وبنرجع بقى للحاضر بعد ما عرفنا قصة كيوسكي، بنشوفه دلوقتي قدام هيو اللي حرفيا بيكون مش طايقه، هجم عليه بكل قوته لكن من بعيد، لان زي ما احنا عارفين هيو يعني يقدر يمنع اي سحر يجي ناحيته من الاسطر، ودي اساس قوته الاساسيه. بس رغم كده كيوسكي عرف يضربه برضه، وقتها هيو مسك مسدسه علشان يضربه بيه، لكن يا زعيم ما قدرش يعمل كده. في الاثناء دي كيوسكي ضحك كده وقال له ايه مش هتضربنا ولا ايه؟ فهيو عرفه ان مهمته مقتصره بس في انه يعطل جهاز التحكم اللي في السفينه، فهو مش عاوز يأذيه. وفعلا جري بقى وعطل الجهاز اللي قدامه، ولما عطلوا بقى السفينه اللي هما فيها ما بقتش مخفيه، فأي حد دلوقتي يقدر يشوفهم من بعيد عادي يعني. في اللحظة دي بقى القوات الأمريكية قدرت تحدد مكانهم بالظبط، وخلت بقى ساعتها كل قوتهم الجوية تنتشر فوقهم، يجي 10,000 طيارة كده. ساعتها كيوسكي اتعصب جدا وقرر يحاربهم لوحده ويدمر كل الطيارات اللي قدامه دي، وبالفعل فضل يفجر الطيارات اللي قدامه دي كلها على قد ما يقدر، ودي حاجة خلت الجنود اللي مش قدامه تستغل الموقف، فنزلوا بقى بطيارتهم للسفينة علشان يقبضوا على كل اللي فيها، وأول ناس راحوا لهم بقى هم الأطفال، رغم إن ده ما كانش الاتفاق اللي مع هيو. عامة قبل بقى ما يعملوا أي حاجة في الأطفال دول، واحدة بقى من الأسطر ظهرت ودفعت عنهم، وطلبت من الأطفال الأسطر يعني يستخبوا في الأوضة اللي دايما كانت بتلعب معاهم فيها، وبالفعل راحوا لهناك. ولما جت بقى الست دي تهجم على الجنود ما عرفتش، لأن الجنود الأمريكية كان في إيديهم دروع مضادة لسحر الأسطر، بحيث ما يقدروش يعني يستخدموا قوتهم عليهم، ودي مصيبة سودة، لأن بكده المعركة تعتبر محسومة بسبب عددهم الكبير ده. في المقبل بقى خبر الهجوم ده وصل لمينا وكان مصدوم جدا منه، وبنعرف هنا ان مينا ما كانش مع الولايات المتحدة الامريكية ولا حاجة، بالعكس يعني ده كان ضدهم، وكان عايز يمنعهم كمان انهم يجوا جنب كيوسكي وشلته. المهم في الوقت ده بقى مينا طلب من المخابرات اليابانية انها تتدخل، فاتصدم ساعتها من ردهم، لانهم قالوا له ان الحكومة امرت بعدم التدخل ويكتفوا بس بالمراقبة مش اكتر. وقتها مينا بقى سمح للفرق اللي قدامه انها ترجع عادي يعني للسفينة علشان
تحمي الموجود جواها. ولما الضباط اللي جنبه عرفوا بقى ان ده ممكن يسبب لهم مشاكل، مينا قال له ان هو اللي هيتحمل المسؤوليه كامله. وبالفعل ماجي واللي معاها بيوصلوا السفينه وبيضربوا اي جندي امريكي قدامهم. على الجانب التاني بقى بنشوف لوجي خايفه جدا، وكانت عماله تنادي على كيوسكي بس ما كانش بيرد عليها. ولما حست ان الجنود قريبين منها استخبت على طول تحت السلم. بس للاسف رئيس المخابرات شافها واتعامل معاها بمنتهى القسوه كمان وزقها ناحيه الحيطه. ولما حاولت تجري منهم بقى كتفوها كمان منعوها انها تخرج قوتها باسلحتهم، ومن كتر خوفها بقى للاسف اغمى عليها. على الجانب التاني بقى هيو كان محمي من ضابط امريكي، ولما راح للرئيس فوق السفينه علشان يكلمه اتصدم انه رابط لوجي من كل جسمها، فقال له انهم ما كانوش متفقين على كده، هو اتفق معاه انه ما يجيش ناحيه الاطفال. ساعتها بقى رئيس المخابرات اتكلم ببرود وقال له انا بس رابطها علشان ما تعرفش تاذينا، دي وحشه على فكره، ولو ما اتربطتش كده ممكن تعمل اي حاجه. في اللحظه دي بقى هيو ما استحملش وضرب الضابط اللي جنبه، واخد كمان سلاحه وهدد الرئيس ان لو ما سابش لوجي في حالها هيقتله. فالرئيس قال له شكلك اتجننت خالص، وكمان اتعديت من اللهبل اللي اسمه كيوسكي ده، شكله عرف يعني يخدعك. بعد ما قال كده طلع مسدس هو كمان وقال له بقى انت للاسف دلوقتي اتطردت من المخابرات الامريكيه وسجلك كله هيتحذف وما فيش حد يعرفك في المستقبل، وموتك هيكون في السفينه دي زي كل اللي هيموتوا هنا. ولما خلص بقى كلامه ضرب هيو بقى بسلاحه، وللاسف هيو شكله مات خلاص، يعني زي ما هو خان اتخان برضه. المهم وقتها اصلا سياكا وماجو كانوا يعني خلاص يعني بيحاولوا يهربوا من السفينه ويهربوا كمان الاطفال، وساعتها كيوسكي بقى نزل للسفينه علشان يطمن عليهم. بس وقتها زعيم كيوسكي كان حاسس انه بيموت خلاص وقلبه قرب يقف. في اللحظه دي بقى ماجي اداله قلم كده على وشه علشان يفوق، وقال له اوعى تموت دلوقتي، احنا كلنا محتاجينك. وبعد القلم ده كيوسكي تحسه رجع للحياه تاني وطار بعدها في السماء وقرر يستعمل قوته السحريه للمره الخامسه. في نفس الوقت ماجي راح مع اللي معاه بقى علشان يهربوا، وبالفعل راحوا المخبأ سري كده بره السفينه علشان يحتموا فيه. بس للاسف يا زعيم مش كله عرف يدخل المدخل السري ده، في منهم كتير اتحبسوا جوه السفينه. وعلى الجانب التاني بقى عند كيوسكي جمع كل قوته السحريه علشان يضرب كل الطيارات اللي قدامه ضربه واحده، بس ضربه بقى قاضيه، وفعلا فضل يضرب فيهم ووقع طيارات كتير جدا قدامه. في نفس الوقت هيو طلع ما ماتش ولا حاجه، وتقريبا كده السلسله اللي كيوسكي كان مديها له هي اللي احيته من تاني. في الوقت ده بقى السفينه كانت بتغرق خلاص، وكيوسكي من كتر تعبه وقع من طوله وكان هيتصدم خلاص في السفينه. بس هيو ساعتها بقى جري ناحيته علشان ينقذه، لكن للاسف بقى السفينه اتفجرت وقتها وشكل كده كل اللي فيها ماتوا. في اليومين بعد شويه بقى بنشوف كيوسكي فاقد قوته خالص، وبالمناسبه هو كان جوه البحر، يعني لو فضل سايب نفسه كده كان هيموت يعني من غير تفكير. بس بعد شويه بقى بنشوف هيو لحقه وفضل بقى يشد فيه في الميه لحد ما عرف يخرجه منها. وفي نفس الوقت بقى بنشوف كارو بقى قدامنا هي كمان اللي كانت بتدور على كيوسكي برضه علشان تنقذه، بس هيو سبقها. وعلى الجانب التاني بقى في المستشفى هيو كان مع فريق بابل الأستر، فرقة البنات الفرافير دي، علشان بقى يخرجوا جهاز التجسس من على جسمه، الجهاز اللي المخابرات الأمريكية تقدر تحدد بيه موقعه مهما يعني كان الزمن أو المكان. وفعلا نجحوا في العملية وقدروا يعني يخرجوا الجهاز ده. بنروح لكارو بقى اللي بنتصدم دلوقتي هي مين بالظبط. اولا كده هي مؤسسة فرقة بابل الأستر، ثانيا بقى دي طلعت اخت كيوسكي اللي هي اصلا كيجو يعني لو فاكرينها. بنعرف كل ده بقى من الصور اللي قدامنا اللي بيكون فيها صورتها هي وكيوسكي وابوها بالتبني. في المقبل بقى بتروح لكيوسكي علشان تطمن عليه، بس كيوسكي ساعتها ما كانش مهتم بيها، وكان كل اللي همه بقى صوت مين ده اللي سمعه في السفينة. والصوت ده يا زعيم كان صوت القائد اللي كان بيقود الطيارات اللي دمرت السفينة. هو كان شاكك ان ده صوت واحد يعني يعرفه كويس، بس احنا ما نعرفش لسه مين هو. بعد كده بقى بنشوف يو بعد ما خلص العمليه اللي كان عايز يشوف كيوسكي جدا ويطمن عليه. ففرقه بابل بقى قرروا ياخدوه لعنده يعني، ولما وصل اوضته وقف وراه وكان مكسوف جدا يعني من نفسه ومن اللي عمله، وما كانش قادر يتكلم مع كيوسكي. ساعتها كيوسكي بقى ساله سؤال واحد بس، مين اللي كان بيتكلم في الميكروفون ده واسمه ايه؟ وقتها يو قال له انه ما يعرفش هو مين بالظبط، لكن كل اللي يعرفه عنه انه في الاساس ياباني، وده بقى الراس الاكبر يعني من رئيسه بذات نفسه. ساعتها بقى كيوسكي حس ان شكه في محله، ان يعني احتمال كبير يكون هو ده الشخص اللي كان في دماغه، فتعصب جدا جدا وما كانش مصدق انه فعلا هو، وكان قصده يا زعيم على قائده اللي كان قتله زمان ايام الحرب، اللي كانوا وصفه بالوحش وبعدها ضربه برصاص في دماغه، ومن كتر ما هو مش مصدق انه لسه عايش اغمى عليه، فبالتالي بقى نيموه في سريره تاني. وساعتها بقى ساكاكي قال يشوف حالته الصحيه، فبيصدمنا هنا بقى وبيصدم كل اللي حواليه ان كيوسكي اصلا يعتبر ميت ومش قدامه كتير ابدا يعني على ما يموت فعلا، وده كله بسبب الارهاق والمجهود الرهيب
الرهيب اللي استعمله بسحره في الفترة اللي فاتت. والخبر ده خض فرقة بابل جدا، فسألت الزعيمة سكاكا إذا كان في حل تقدر تعمله علشان تنقذه. فعرفها بقى إن الحل الوحيد علشان يقدر يعيش إن حد يتبرع له بالشرايين. فالزعيمة على طول وافقت إنها تتبرع علشان تنقذه. لكن بعد شوية كيوسكي للأسف قرر يمشي من المستشفى خالص، وده علشان ينتقم من القائد بتاع زمان ده. وهو كان مفكر زي ما احنا كنا مفكرين إنه مات خلاص، بس للأسف طلع لسه عايش. ولما مشي بقى الزعيمة اللي كانت جنبه عرفت إنه هرب، فعرفت بقى كل الموجودين في المستشفى بالخبر ده. والكل حرفيا كان عمال يدور عليه في الغابة، واللي عرف يلاقيه بقى هي الزعيمة اللي كانت متعصبة جدا منه. واللي شافهم هما الاتنين بقى وقرر يتصنت على كلامهم هو هيو. عامة في اللحظة دي بقى اعترفت له الزعيمة بحبها ليه، وقالت له كمان إن ممكن ما يبقوش أعداء عادي، بالعكس ممكن يتحالفوا مع الحكومة مع بعض، وساعتها مش هيكون في أي عداوة بينهم. ودي أصلا الخطة اللي نفسها تحققها، إن البشر العاديين يعيشوا مع الأسطر عادي، يعني مش لازم يخبطوا في بعض ويقتلوا بعض. بس كيوسكي رد عليها وقال لها إن قلبها الطيب ده هو سبب حبه ليها هي كمان، وكمان إنها يعني دايما بتفكر في المستقبل. لكن عرفها برضو إنه ما ينفعش يعمل زيها، ما ينفعش يفضل يبص للمستقبل وفي ماضي لازم يصفي حسابه، في ناس لازم ينتقم منها زي ما هي أذته. وبعد ما قال الكلمتين دول مشي وسابها. ساعتها الزعيمة بقى فضلت تعيط، واللي شافها بقى هو مينا اللي حاول يهون عليها. في الأثناء دي بقى هيو راح لكيوسكي بقى بعربيته علشان يوديه مطرح ما هو عاوز، لو حب يعني يوديه للراجل اللي عايز ينتقم منه هو معاه، بالذات بقى ان هو كمان عايز ينتقم من شريكه بسبب خيانته ليه لما قرر يقتله في السفينة، وكمان لأنه عايز ينقذ لوجي اللي هم يعني خطفوها. فكيوسكي فكر كده في كلامه شوية، وبعد تفكير سمع كلامه وركب معاه وراح بقى للمكان اللي بيتواجد فيه رئيس المخابرات. فالرئيس ساعتها اتصدم جدا لأنه طبعا كان مفكره مات، واتصدم أكتر لما لقى بقى هيو هو كمان عايش. وبدل ما يسلم نفسه ليهم ويشوفهم يعني هم عاوزين ايه، قرر بقى يخلص على نفسه بقى بمسدسه. بس كيوسكي بسحره قدر يمنعه انه يعمل كده، وخلى بقى الرصاصة تقف على المسار الحقيقي. بعدها هيو مسك الرصاصة ورماها في الأرض. ساعتها قالوا له انهم مش عاوزين منه حاجة غير انه يعني يسلم لوجي ليهم ويوديهم بقى المكان اللي هم خاطفينها فيه. وبالفعل الرئيس سمع كلامهم، بس يا زعيم الأوضة كانت فاضية ومفيش أي حد فيها، وده خلى هيو يشك انه جابهم هنا لغرض معين. وبيعرف كيوسكي بقى انه فعلا لوجي كانت هنا في الكرسي اللي قدامه ده، وبعرفه برضه انها كانت تجربة من ضمن تجارب البشر العادية، وده خلاه يتعصب جدا. المهم بعد شوية بقى بنسمع صوت في المكان، والصوت ده بقى كيوسكي عارفه كويس قوي، وده لانه صوت القائد اللي كان خانه زمان يعني وقتله. وبيقول له الراجل ده دلوقتي انه مش الطرف السيء في الحكاية، بل بالعكس يعني ده بيحاول ينقذ العالم من الأسطر اللي هيدمره العالم قريب جدا. واثبت بقى الكلام اللي بيقوله ده بالصور، وبنشوف بقى في الصور دي ان الشوارع كلها متدمرة على الآخر، وحرايق بقى في كل حتة. واللي اتسبب في الحرايق دي هي الزعيمة اللي قرأت المستقبل قالت انها اللي هتدمر العالم اللي احنا عايشين فيه ده. فعلشان يمنعوا ان ده يحصل لازم هم يعني يغيروا المستقبل ويقتلوا كمان كل الأسطر الموجودين في العالم. والكلام ده بقى عصب كيوسكي جدا، فعلى طول بقى كسر الميكروفون اللي كان بيوصل كلام القائد ده علشان ما يسمعهوش. فبعدها مدير المخابرات بقى خرج كل الروبوتات اللي بدورها بتستشعر الأسطر وتقتلهم، يعني مش هيعرفوا يهربوا منها. لكن المضحك بقى ان الروبوتات دي قتلت مدير المخابرات، تستاهل يا عم والله. اما كيوسكي بقى وهيو فحاولوا يعني يتخلصوا من كل الروبوتات دي، لكن المشكله يا زعيم في عددهم كان كتير جدا. ومهما كيوسكي وهيو هربوا بقى واستخبوا بيعرفوا يستشعروهم يعني برضه، لحد ما وقفوا بقى كده في حته سد ما يعرفوش يخرجوا منها، او لو حتى حبوا يخرجوا لازم يخرجوا من السقف. بس عمرهم بقى ما هيعرفوا يخرجوا من غير ما يكسروا كل الروبوتات اللي قدامهم دي. وفي وسط ما هما بيفكروا كده هيعملوا ايه، افراد البندره بقى التانيين جات لهم من السقف، وساعتها هجموا على الالات اللي قدامهم دي وده اشملوهم كلهم. وبعد ما خلصوا بقى بنلاحظ ان كيوسكي كان تعبان جدا، وساعتها ركبوا كلهم غواصه كده بدل السفينه اللي اتحرقت. بالليل بقى يا زعيم بنعرف ان امريكا بقى عندها رئيس جديد، وغريب يعني في نفس الوقت لانه من ضمن المساندين للأسطر، ودي طبعا حاجه غريبه على امريكا اللي بتعتبر الأسطر دول وحوش. بس الرئيس ده بقى قرر يغير كل حاجه، وقال في خطابه بقى كفايه بقى حروب بين الاتنين، سواء كنت أسطر او انسان فانت يعني تستاهل حياه كريمه. ومن النهارده امريكا والعالم كله لازم يتغيروا، وهيتم عمل قوانين جديده بقى تخلي حقوق الأسطر تساوي بالظبط حقوق الناس العاديه. والكلام ده طبعا قلق فريق البندره جدا، وعرفت ان اكيد قائد كيوسكي السابق مش هيسكت على الحوار ده، لانه دلوقتي يعتبر عدوهم اللدود اللي عايز يمحيهم يعني من وجود. وتوقعوا كمان انه يستخدم لوجي في خطتهم اللي جايه، اللي اكيد هتكون بقى في امريكا. فراحوا بعدها لامريكا علشان يدوروا على لوجي اللي اكيد هي هناك دلوقتي. وبالفعل بنشوفها هناك هي زعيم، واول واحده شافتها بقى هي كارو اللي طلبت منها تيجي معاها اول ما شافتها. لكن لوجي يا زعيم هجمت
هزمتها بسحر الاستنساخ، وهي انها عملت نسخة منها بنفس قوتها علشان تهاجمها، وهاجمت بقى كل عصابة البندرة اللي بيكونوا لقوها برضه. بس لحظة يا زعيم، هي اصلا في منها كذا نسخة، وده نتيجة التجارب الكتير اللي الناس العادية عملوها فيها، ودي خطتهم علشان عصابة البندرة بقى ما يعرفوش يلاقوها ويفضلوا كده يلفوا حوالين نفسهم، تنويم مغناطيسي يعني. عامة بقى هي هاجمت ماجي وسياكا وخلتهم يعني ما يعرفوش يتحركوا. لسه ناقص بس واتورا اللي هو كمان شافها في الشارع، ولما شافها بقى كلم كيوسكي على طول علشان يعرفوا انه شافها هنا، وقال له كمان انا لو مت او جرالي حاجة كملوا طريقكم عادي من غيري. بعدها على طول قفل المكالمة. ساعتها مشي ورا كوجي بقى اللي قدامه دي، وما نعرفش بقى حصل فيه ايه. على الجانب التاني بقى هيو هو كمان نزل يدور عليها. ودلوقتي يا زعيم بنعرف ايه خطة الداهية القائد ده اللي دماغه طلعت مش سهلة ابدا. والخطة كالاتي: انه يتحكم بلوجي من خلال اجهزتهم، بعدها يخلي نسخة منها تبقى في نفس مكان الرئيس اللي هيقول فيه خطابه، وساعتها بقى تقتله. ولما تعمل كده طبعا الكل هينقلب على الأسطر وهيطالبوا كلهم يموتوهم وهيصفوهم بالوحوش من تاني، لأن في دماغهم إن برغم إن جه الرئيسي اللي يضمن لهم حقوقهم برضه بيسوء البلطجة، وده اللي هيظهر بقى ليهم. ما يعرفوش إن في داهية ورا الكلام ده كله. نرجع بقى لهيو اللي بالفعل لقى لوجي، لكن لما لقاها بقى على طول الشرطة قبضت عليه، وبنتصدم ساعتها من الشرطي إن اسم هيو بقى أصلا موجود من ضمن المطلوبين العدالة، فلازم يروح معاهم. لكن قبل ما يتحرك خطوة مينا وساكاكي ظهروا وضربوا الضابط ده، وعرفوا بعدها هيو انه معاهم، وهيدوروا معاه على لوجي قبل ما تعمل الكارثة اللي القائد ده يعني مخطط لها. وفي الوقت ده رئيس امريكا الجديد وصل للمكان اللي هيقول فيه الخطاب. ساعتها لوجي كانت فوقه بقى بالظبط، واستعملت سحرها كله علشان تهجم عليه وتقتله، واللي دافع ساعتها عن الرئيس واخد الضربة هو هيو. في العموم ساعتها كل الناس كانوا خايفين جدا، لان سحر لوجي خلاهم يشوفوا اوهام مش حقيقة، وحوش بقى في كل حتة والاضاءة كلها زرقاء وكده يعني. في الاثناء دي بقى كيوسكي راح لها لحد عندها وحاول يطمنها بقى على قد ما يقدر علشان تهدى. ما هي لو هديت ممكن يتحكم فيها هو بدل الجهاز المتركب عليها من الضباط العادية، بس للأسف سحرها كان أقوى مما يتخيل، لدرجة إنها خلته يتخيل نسخة من نفسه، وكمان يتخيل زمايله في الجيش اللي كانوا ماتوا زمان في الحرب، ويتخيل نفسه هو كمان وهو صغير، وكمان قائده لما ضربه بالرصاص في أورته. وكل ده بقى تنويم مغناطيسي قوي جدا القائد بيعمله عليه علشان يعني يحبطه ويضعفه. لكن اللي حصل عكس كده خالص. بالرغم إن كيوسكي كان مرهق جدا جسديا، إلا إنه قرر خلاص يستعمل سحره اللانهائي، أو بالفعل استعمل سحره علشان يتحكم في سحر لوجي ده. وقتها خلاها هي اللي تتخيل حاجات مش حقيقية، لكنها يعني حاجات يعني حلوة مش وحشة. يعني خلاها تتخيل مثلا ساعة لما لقاها في الشارع لوحدها وعرض عليها إنه ياخدها يعني مع البيت وتبقى زي بنته. في اللحظة دي بقى لوجي هديت شوية كده وسحرها هدي، واحدة واحدة بقى سحرها اختفى خالص من المدينة. وده حصل بقى لما اطمنت على الآخر لكيوسكي، وساعتها الجنود اللي كانوا متحكمين في جسم لوجي كانوا هيتهبلوا، لأنه قدر بكده يتغلب على أجهزتهم الحديثة كمان. عامة بقى في الوقت ده زعيم كيوسكي كان بيبص للسما علشان يودع الدنيا دي كلها، وقال ساعتها كفاية عليا كده، كل اللي أنجزته برضه مش قليل. وفي وسط بقى ما هو بيتكلم كده يا زعيم هيو قرر يقاوم سحره وينقذه، ورغم إن احنا عارفين إنه ضعيف أصلا بالنسبة للأسطر، بس عرف يعمل كده ويوقف سحر كيوسكي اللي كان هيقتله. لكن قبل ما يعمل كده أغمى عليه بسبب الإرهاق. لكن الجانب الإيجابي بقى للموضوع إن خطة القائد فشلت، والرئيس عاش عادي وهيكمل في رئاسته، ولوجي كمان لقوها وهترجع معاهم البيت. وتاني يوم بقى زعيم كيوسكي قابل بقى القائد وش لوش في الشارع. فالقائد بقى ساعتها طلب منه طلب غريب جدا، وهو إنه يقتله. بس كيوسكي رفض بحجة إنه عايز يعيش عادي، بس يعيش متعذب وفاقد للذاكرة. وبالفعل استخدم سحره في دماغه علشان يحذف كل ذكرياته، وسابه بقى في حالته دي ومشي بعدها. وعلى الجانب التاني بقى زعيم هيو قرر لوحده كده إنه يسيب يعني العصابة دي، بحجة يعني إنه محتاج يلاقي نفسه في حتة شبهه أكتر، وهو لسه مش عارف هيروح فين، بس أكيد هيلاقي لنفسه مكان يعني كده في النص، لا في وسط بشر عاديين ولا أسطر أقوياء. عامة يعني ودع كل أفراد العصابة وما استناش حتى كيوسكي يجي يسلم عليه. بس لما نزل بقى قابل كيوسكي في وشه، فسأله كيوسكي أنت رايح فين؟ مش هتكمل معانا؟ فرد عليه هيو إنه خلاص هيشق طريقه لوحده لحد بقى ما يلاقي نفسه أكتر. وساعتها اداله بقى السلسلة اللي كان هو اداها له قبل كده، بس كيوسكي بقى رفض ياخدها وقال له خليها بقى تذكار عندك وتبقى تفتكرني بيها. فهيو وقتها فرح جدا ومشي بقى في طريقه اللي مش عارف لسه هو فين. اما عصابة بندرة بقى فما كانوش عارفين برضه هم هيروحوا فين وايه وجهتهم اللي جايه. ما هو خلاص القائد اللي كان بيعادي الأسطر مات، فما فيش مهمات حاليا، لكنهم قالوا ان المهم انهم يكونوا مع بعض. وبس كده يا زعيم بيخلص الانمي. سلام.